السلام عليكم. أنا أقرأ برواية هشام عن الإمام عبد الله بن عامر الشامي من طريق الحلواني من كتاب التيسير لأبي عمرو الداني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق
ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. الله. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. ما شاء الله. بارك الله فيك. إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. قرأ بها الداني على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي، وقرأ على السامري، وقرأ على الخزرجي، وقرأ على الحلواني، وقرأ على هشام، وقرأ على أبي أيوب ابن التميم التميمي، وقرأ على يحيى بن حارث الذماري، وقرأ على الإمام عبد الله بن عامر الشامي، وقرأ على أبي هاشم المغيرة، وقرأ على عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهم، وقال على رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل الأمين عن اللوح المحفوظ الرب العالمين.
جزاكم الله خيرا ما شاء الله بارك الله في عمركم ومنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. मुबारक हो शगे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम।